اول 10 اهداف لمبابي وهالاند وهاري كين بمسيرتهم بدوري الابطال. خلونا نشوف ونقيم منو الاجمل. راح نبلش ويا كيليان مبابي من كان بموناكو وحلوه ب90 كانت. هاري كين ممتازه، لا كان هالاند، هذا هاري كين. راح اختار مبابي. مبابي كانت مقشره، هاري كين لا هالاند، دائما اخربط. هذا هاري كين، راح اختار هالاند. مبابي يعني مو هالقد بصراحه. هالاند. خلونا نشوف هاري كين، الامير هاري راح ضد بروسيا، حلوه، راح اختار هاري كين. مبابي حلوه، اذا ينفرد مبابي ما حد يقدر يمسكه. الامير هاري، راح اختار مبابي. مبابي حلوه، هاري كين يعني هالاند جزاء كانت يعني ما هالقد، راح اختار هاري كين. حلوه من مبابي، رأسية من هالاند، راح اختار الرأسية مال هالاند. وينو كليون؟ يعني مو هالقد بصراحة، ماكو هدف wow. هالاند جزاء، راح اختار رأسية هاري كين. اوف حلوة والله. وينو؟ ما ادري بس خربط هاري كين، يعني هالاند مو هالقد، راح اختار هاري كين. كليون حلوة، يا ما شنو انت هالاند ما حلوة كانت، راح اختار هاري كين. رأسية من شو اسمه مبابي، اوف شقاقية كانت، راح اختار والله مال شو اسمه هالاند. هالاند كان شقاقي. فبس هاي تقييمي الاول 10 اهداف لمبابي وهاري كين وهالاند. لا تنسى تسوي لي follow واكتب لي انت تقييمك بالتعليقات.